Bon، كيما نقول احنا on est resté، كيما نقول خلينا les bons souvenirs. هنا كنا صغار لعبنا، الحمد لله ما كتبتش، ما لعبناش في الفريق هذا، ما كيما نقولوا ما طلعناش، بصح الحمد لله واحد ما يديزيسبيريش، يخدم même ailleurs، c'est كيما يقول c'est pas la fin du monde. حنا نكملوا نخدموا ان شاء الله ربي ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، الحمد لله نقطة ايجابية ولينا بها، ما خيبناش بها الفريق تاعنا والجمهور تاعنا. حنا دوك عندنا مباراة très importante ان شاء الله نهار السبت، الاسبوع نهار السبت ان شاء الله مع اولمبي المديه، كما نقولوا منعرج الموسم. ان شاء الله نروحوا نزيدوا نديروا résultat ان شاء الله. Bon، حنا نحضروا لها كيما كاع المقابلات، ما نديروش pression، روحنا ونروحوا ان شاء الله، نروحوا على جال النقاط الثلاث ان شاء الله.